بالنسبة للنتائج المالية، وقع أعداد القوائم المالية طبقا للقانون عدد 112 لسنة 1996 مؤخر 30 ديسمبر 96 بيتعلق بنظام محاسبة المؤسسات. كذلك بلغت مداخيل الشركة التونسية لأسواق الجملة باعتبار إيرادات التوظيفات خلال سنة 2012 مبلغ قدره 8 مليارات و481 ألف دينار مقابل 7 مليارات و908 ألف دينار سنة 2011، أي بنسبة زيادة قدرها 7.8%. علما بأن الإيرادات المحتملة بالميزانية التقديرية سنة 2012 كان في حوالي 8 مليارات و505، والشيء المهم هو أنه الإيرادات فاتت التقديرات، وهذا شيء يحسب للشركة. هناك إيرادات، خاصة هناك إيرادات سجلت ارتفاع مقارنة بالسنة الماضية. أهم الإيرادات سجلت ارتفاع مقارنة بالسنة الماضية هي الإيرادات المتأتية من إصدار الخدمات، أي نسبة على رقم المعاملات بمبلغ قيمته 553 ألف دينار، وعند ذلك الارتفاع في رقم معاملات السوق. إيرادات التوظيفات المالية 2.9%، وهذا نعتبر مقارنة مع 2011 وأن السوق ذات السوق اختلف ولوج وبحث عن النسبة المئوية الهامة من ناحية التوظيفات في البنوك، وهذا ما أدى إلى ارتفاع في نسبة التوظيفات. باستشارات قامت بها لدى البنوك والإدارة العامة بتاع السوق وصلت إلى زيادة التوظيفات عبر إجراء استشارات، حتى وأنه اللي يعطينا أكثر في التوظيفات هو اللي صاحبنا. والمبلغ بتاع التوظيفات كان مقدر بنسبة 180 ألف دينار في الميزانية، وخرجت حتى بنسبة 265 ألف دينار. الإيرادات المتأتية من بيع الثلج، تعرفوا لما يعرفوا من السوق وأن هناك مصنع قابل للتحسين في سوق الجملة ينتج الثلج المستعمل خاصة للأسماك، والإيرادات كانت سجلت ارتفاع بمبلغ 13.1 ألف دينار في سنة 2012. لابد كل إيجابيات هناك سلبيات، والسلبيات نعمل على تجاوزها مع الخيال في أعضاء مجلس الإدارة. سلبيات هناك انخفاض، سلبيات معناها سجلت انخفاض بعض الإيرادات كراء المباني، كذلك انخفاض خاصة كراء المباني عندهم يفسروا خاصة في تراجع كراء بيوت التبريد اللي عملنا في سنة 2013 تو على إصلاح 10 بيوت تبريد حتى يكونوا كلهم لا سبيل إليه، ويكون بيوت تبريد بيت من بيوت التبريد فارغة. والحقيقة مع السيد وزير التجارة وأن قلنا لما لا المجامع المهنية للخضر والغلال، الخضر ولا الغلال ولا غيره من المجامع المهنية التابعة للوزارة، وأن هناك منتوجات يحطوها غادي باش على الأقل الشركة ترتفع الإيرادات بتاعها من ناحية كراء المباني. الأعباء، وفي الحقيقة بكل صراحة نتكلم بكل صراحة، الأعباء أكثرهم متأتية بزيادة الأجور، وتعرفوا الاتفاقيات اللي صارت ما بين الاتحاد العام للشغل والشركة التونسية والمنشآت العمومية ككل، هناك زيادات في الأجور وقعت معناها بزيادات الأجور. هناك قيمة الأعباء الشركة التونسية دون اعتبار مخصصات الاستهلاكات والمدخرات مبلغاته 6 مليار و87 ألف دينار مقابل 6 مليارات و373 ألف دينار، أي نشوفوا زيادة في الأجور مع زيادة في الأجور، وهناك تقليص في الأعباء. مرته تقسيم في الأعباء خاصة، وأنا ما خفيش عليكم، حاولت أكثر ما يمكن باش نشبه بإدارة ونعطي فرصة للشباب حتى تكون ديمومة للمؤسسة، باعتبار وأنه
المغازى برك القلب النابض بتاع المؤسسة حاولت باش نسمي فيها ناس شباب واعطاه اكثر ما يمكن من تقليص من الاعباء بنسبه كي نشوفوا حتى سنه 2013 واصل حتى سنه 2013 كي نشوفوا تقليص في الاعباء بالنسبه 3 شهور الاولانيين بتاع 2013 بنسبه 30,000 دينار بالمقارنه مع سنه 2012 وهذا يامنني منقول الى سنه 2013 باش تكون احسن من سنه 2012 وهذا منع على عاقل من ناحيه التقليص سواء بالاعباء او الايرادات وتنحكوا علاش الايرادات كل شيء عنده تفسير. وسجلت اعباء سنه 2012 شركه تونسيه انخفاض بنسبه 7.5% قلت رغم الزياده في الاجور اللي صار الا وان الاعباء سجلت انخفاض جملي بنسبه 7.5%. كذلك بالنسبه بالمقارنه مع الاعباء المبرمجه في الميزانيه وهذا شيء هام كما الايرادات برمجناها لكن فتنا النسبه المئويه كذلك بالنسبه للاعباء قد ما برمجنا لكن انخفضنا على النسبه المئويه للنزول او تشوفوا التفسير بتاع الاعباء شنو بلغت قيمه المشتريات في سنه 2012 632,000 دينار مقابل 685,000 دينار سنة 2011 حتى وأنه إدارات وأعوان الشركة يلوموا عليها ولات يطلبوا في الستيلو اللي ياخذوه يرجعوا القديم والمنبوبة اللي تحققت يرجعوا القديمة دونك ولاو فما وخيال يتقلقوا ودبون تقلقوا معناها فما كبت شوية ورغم اللي أنا ثقتي فيهم كبيرة لكن لاحظوا حتى على مستوى الكبسان كما كبسان شويه بالنسبه للمصاريف نتاع الشركه. هناك 692 مبرمج بنسبه انخفاض في شراءات مطبوعات خصوصيه خاصه المطبوعات الخصوصيه هناك انخفاض كبير فيها. الخدمات الخارجيه مبلغ قدره 338,000 دينار سنة 2012 مقابل 857,000 دينار سنة 2011 علما أن المبلغ المخصص بالميزانية التقديرية 513,000 دينار ويعود ذلك وسائل التحكم في مصاريف الصيانة والإصلاح. هناك على مستوى الصيانة والإصلاح أي صيانة تقع إلا وتمر عبر الاستشارات وعبر الصفقات طبقا للتراكيب الجارية بها العمل وتشريك أكثر ما يمكن من أصحاب الخدمات أو من تجار أو من غيره حتى تكون معاملاتنا بكل شفافية. الخدمات الخارجية مبلغ قدره 211,000 دينار مقابل 332,000 دينار سنة 2011 علما أن المبلغ المخصص بالميزانية التقديرية سنة 2012 حد إلى ب 347,000 دينار. يعود ذلك لانخفاض تأجيل دراسة الجرد والترميم ومقاربة للأصول المالية بالشركة تطرقت في بداية سنة 2013 والدراسة المتعلقة بما نحب نأكد على حاجة منذ سنة 1980 لم يتم وذلك كل شفافية نقولها لم يتم أي دراسة للجرد والترميز والمقاربة للأصول المادية بالشركة وفي 2013 بديناها في احتمال وأن يكون عندنا جرد واضح لكل مسؤول يجي يعرف المؤسسة شفاها ويواصل بنفس الطريقة اللي بدينا فيها ويكون جرد واضح للعيال والمساهمين وللناس اللي كاين وهذا ما آمنوا به وما آمنوا به في المستقبل. قيمة الأعمال المختلفة العادية مبلغ قيمته 16,700 دينار مقابل 15,800 دينار مبلغ مخصص بالميزانية التقديرية لسنة حدد ب 18,000 دينار ما فتناش ما هو مبرمج بالميزانية. أعمال الأعوام تشوفها أعمال الأعوام ظاهرة معناها للعيال 4,765,000 دينار مقابل 4 مليار واحد 367,000 دينار سنة 2011 علما أن المبلغ المخصص بالميزانية التقديرية سنة 2012
قدر ب 4 مليار يوان و880. قيمة الضرائب والأداءات هذه بطبيعتها موجودة بناء على التحليل المالي بموازنة سنة 2011 و2012. وقع استخراج النسبة التالية: نسبة الاستقلال المالي راسيو دو لوتونومي فينونسيير، بمعنى مجموعة الأموال المؤتية قبل احتساب نتيجة السنة المحاسبية 57.32 سنة 2012 مقابل 52.52 سنة 2011.